بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضوان نفسہ وزنة عرشہ ومداد کلماتہ۔ یا وہاب ہب لی من نعمت الدنیا والآخرہ۔ یا حی یا قیوم، یا حی لا یموت، یا حی لا الہ الا انت، یا ذا الجلال والاکرام، یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم۔ الحمد للہ رب العالمین۔ هو اللہ الخالق البارئ المصور، لہ الاسماء الحسنى، یسبح لہ ما فی السماوات والارض، وہو العزیز الحکیم۔ سبحان ربک رب العزة عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ یا اللہ یا رحمن یا رحیم، اعوذ بکلمات اللہ التامۃ من شر ما خلق۔ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری۔ لا الہ الا انت، اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر، واعوذ بک من عذاب القبر۔ لا الہ الا انت، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، لہ ما فی السماوات وما فی الارض۔ من ذا الذی یشفع عنده الا بإذنہ، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، وسع کرسیہ السماوات والارض، ولا یؤودہ حفظہما، وہو العلی العظیم۔ سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضوان نفسہ وزنة عرشہ ومداد کلماتہ۔ یا وہاب ہب لی من نعمت الدنیا والآخرہ۔ یا حی یا قیوم، یا حی لا یموت، یا حی
لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم الحمد لله رب العالمين. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. سبحان الله وبحمده عد خلقه ورضوان نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم الحمد لله رب العالمين. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة
عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم، أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.